ING، أعز حاجة عندك كل يوم. كيفاش باش تغسل الماعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير بريل سانكونا اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من بريل سانكونا تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو، يلمعوا. وهذا من المسحة الأولى. بريل رقم 1 في تونس. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. محلاها الحياة مع بريزيدان. حليب ديليس أحسن ما فما. القيصر بدنا تعيش معانا. ديليس أحسن ما فما. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. بتام أعز ما تختار. Nila Stoneware, décoration et art de table. OMS, طيب كيما un grand chef. ستانلي فير design feeling. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. ليبيدور هي الاصل. مرحبا بكم في Battle Chef la recette، معكم شيف محمد بوزيدي. اليوم باش نعملوا recette rapide et simple، des mini pizzas. الناس الكل يحبوهم، que ce soit الكبار que ce soit الصغار. اول حاجة باش نعملوها c'est que باش نحضروا ال pâte نتاعنا، باش نخليوها تخمر ومن بعد نتعداو نعملوا sauce tomate. ناخذوا الصحفه نتاعنا نحطوا فيها 300 grammes de farine. انا اليوم باش نعملها بالحليب، مانيش باش نعملها بالماء. ناخذوا الحليب نتاعنا juste دافي شوية، نحطوا فيه الخميره، خليوه يخمر شوية، شوية سكر، شوية ملح في ال pâte مش ما تجيناش مسوسه، شوية فلفل اكحل، bien sûr زيت زيتونه شي بس سهلنا شوية. الحليب environ 50 مليلتر. استعملت نص sachet تاع خميره تاع خبز. ال pâte نتاعي بدات تتلم، نجم نبدا نعجن فيها بداية. نغطيوها ب un torchon ونحطوها في بلاصة دافيه في الكوجينه، نجمو نحطوها وسط ال four. اليوم اخترت la sauce tomate سيكام spéciale préparation للبيتزا. déjà هي فاوحه، باش نزيدوها كان شوية بصل، ثوم، l'assaisonnement، ملح، فلفل اكحل، هكا هو. déjà هي موجود فيها ال basilic وال origan. زيت زيتونه باش تفوح وتبنن، البصل بالطبيعة، وشوية ثوم. اخترت التومات سيكام هذايا spéciale préparation للبيتزا، كيف كيف ما تطلبش برشا وقت في التطيب، juste de 10 à 15 minutes. ونصبوا تومات سيكام spéciale préparation البيتزا. déjà هي فاوحه، فيها l'origan وفيها ال basilic. دوب بلاش نزيدوها شوية ملح، ما نملحوش برشا خاطر البيتزا نتاعنا déjà فيها زيتون مالح، فيها طن وفيها الفروماج، شوية فلفل اكحل. حضرت لهنا le fromage râpé fondant، حضرت الزيتون، حضرت الطن، شوية origan sec، شوية persil. هذوما اللي باش نعمل بهم ال garniture نتاع البيتزا نتاعي. ال pâte نتاعي حضرت بعد 30 دقيقة، توا باش نحطها في ال plan de travail ونحلها. نتفقدوا sauce tomate نتاعنا سيكام. نبدا ب l'emporte-pièce، نحطوا شوية في الفارينه. ونبدا نعمل في les petits cercles نتاعي. كيما تشوفوا sauce tomate نتاعنا سيكام spéciale préparation pizza اللي مخلطه ومفوحه بال origan وال basilic حضرت. عندنا les ingrédients زاد الاخرين حاضرين. نتعداو نحطوا في les petites pizzas نتاعنا على البلاكه. نبداو نعملوا في المونتاج تاع البيتزا نتاعنا. نحطوا tomate سيكام spéciale préparation pizza. نحطوا جبن. Ça y est حضروا les mini pizzas نتاعي. Juste نحطهم في ال four environ 10 minutes. Ça y est خذاو coloration ولاو dorés كيما تشوفوا فيهم. نكملوا ال garniture، ال reste نتاع ال garniture نتاعنا عندنا الطن، الزيتون، l'origan وشوية persil. Les mini pizzas نتاعنا حاضرين، نحطوهم في assiette. نعاود نفكركم في les ingrédients تاع ال mini pizza. عملنا ال pâte نتاعنا، فرينه، زيت زيتونه، حطينا فيها شوية خميره وسكر باش تخمر في عقلها environ 5 minutes. بعد ما خلطناهم بالكدا كيما رينا، حطوها ال pâte ترتاح 30 minutes تخمر في بلاصة دافيه. بعد عملنا sauce tomate نتاعنا سيكام spéciale préparation البيتزا اللي هي aromatisée بال basilic وال origan. حطينا شوية طن، شوية جبن، شوية زيتون، origan et persil. كانت هذه Battle Chef la recette، ان شاء الله تكون عجبتكم. نتقابلوا الحلقة الجاية. MG أعز حاجة عندك كل يوم. كيفاش باش تغسل المعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير بريل سانكونا اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من بريل سانكونا تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو يلمعوا، وهذا من المسحة الأولى. بريل رقم 1 في تونس. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. محلاها الحياة مع Président. حليب ديليس أحسن ما فما. القيصر بنا تعيش معانا. ديليس أحسن ما فما. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. بتام أعز ما تختار. Nila Stoneware, décoration et art de table. OMS, طيب كيما un grand chef. ستانلي فير design feeling. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. ليبيدور هي الاصل.